احنا في كوميديا بلانكا في l'édition الثالثه. كنت حاضر في النسخ الثلاثه، والمهرجان غادي كيتطور عام على عام. كنظن بلي كاينه تشكيله ديال الكوميديين اللي تبارك الله معروفين في المغرب، كيخدموا، كيديروا جولات. اي كنواعدوا الناس اننا ان شاء الله غادي نقدموا عرض اللي غادي يليق بالجمهور الكازاوي والمغربي بصفة عامه. L'expérience، c'est que حنا حضرنا le festival في الزيادة ديالو، يعني كنا في اول الفكرة ديالو كاع، et donc شفنا l'évolution والخدمة الكبيرة اللي داروا سعد وميمي على ود le festival. La première édition كانت version مصغرة ديال هادشي اللي كاينه دابا في ال complexe، bien sûr avec plus de moyens techniques ou plus d'artistes. هذا العام l'avantage، c'est que كوميديا بلانكا كتخلينا ان les artistes marocains و les artistes étrangers يتلاقاو في بعضياتهم ونتبادلوا les expériences ديالنا. و اللي زوين في هذا العام، كاين فائض في les comédiens كيف كيقول. الجديد ديالي، اول حاجة هو festival كوميديا بلانكا، وكاينين اعمال، يلا انتهيت من تصوير فيلم الهربه، فيلم سينمائي، وان شاء الله كاينين بزاف د الحويجات. انا اول فيديو درتو كان centre d'appel في مواقع التواصل، ولقى اقبال، يعني ما ضربتش تماره بزاف باش نوصل للناس، لحقاش كان وجهي مألوف، كانوا عندي اعمال قبل، كنت كندير المسرح، اعمال تلفزيه، فالناس وغبت واحد الفترة فاش بنت ليهم في مواقع التواصل، فكيقولوا واش هذه هي اللي كانت في مداوله؟ هذه هي اللي كانت في المسرح؟ فالحمد لله، يعني ما لقيتش صعوبة في مواقع التواصل، والحمد لله. كل واحد كيختار المحتوى ديالو على حسب شخصه هو كيف داير، واش هذا الانسان مربي ولا ما مربيش. ولكن للاسف الشديد كاينين بعض المؤثرين اللي ما يمكنش نسميو عليهم مؤثرين، ولكن هما في الواقع مؤثرين، لحقاش كيأثروا على الناس بشي حوايج اللي ماشي مزيانه، ممكن ان اطفال وشباب يتبعوهم. فكنقول لكم الله يهديكم، اشتغلوا على المحتوى ديالكم، التفاهة بركة منها، نحاولوا نخدموا محتويات اللي نقية اللي غتزيد بينا القدام. Alors هذا العام هذا، مرحبا بكم اولا. هذا العام هذا كوميديا بلانكا ان شاء الله غادي il passe un cap. دزنا من deux soirées de gala اللي كانوا كيجيو الناس كيضحكوا فيهم، ils passaient un petit moment sympa entre eux. هذا العام هذا ان شاء الله كاين، on agrandit، on passe sur une semaine du rire à niveau national ان شاء الله. On a deux soirées de masterclass اللي غادي يكونوا فيهم l'échange ما بين الفنانة المغاربة qui sont confirmés، بحال منى فتو، امير رواني، طاليس، جليل تيجاني، كل واحد dans son univers avec ses conseils. Et l'objectif هو انه يكون un échange مع les jeunes talents، مع le public، et qu'il y ait une vraie transmission. Ensuite, concernant les soirées de gala, on passe sur trois soirs qui arrivent après toute une tournée internationale. On a fait l'Olympia de Paris, on a fait le Cirque Royal de Bruxelles, on arrive bientôt à l'Olympia de Montréal. Et l'objectif, c'est qu'on transmette au public plus de joie, plus de bonheur, qu'il passe un petit moment sympa. Et donc on est sur une première soirée de gala marocaine اللي غادي يكون le maître de cérémonie ديالها هو تاليس، اللي غادي يكون معاه 12 الفنانة المغاربه. ما شاء الله. كاين فريق زوين تبارك الله. Ensuite جليل تيجاني اللي غادي يدير le 5 juin le premier spectacle ديالو qui sera revisité, jeu de société qu'on change un petit peu on va le revisiter. Et ensuite la soirée francophone le 6 juin إن شاء الله، اللي غادي يكون على رأسها Keyron et Keyron qui sera le maître de cérémonie، qui sera accompagné de Mimon Zraq Hamaka en artiste marocain, Douli, Laurie Perret, Soulo et Mehdi Boussaïdan pour le reste des artistes. Et donc bien évidemment tout ça commence par une petite expérience au village qui démarre à 18h. Donc venez nombreux, venez passer un bon moment, venez rire et مرحبا بكم. Voilà، جليل تيجاني، غنلعب النهار الثاني ديال كوميديا بلانكا. Bon، غنكون بوحدي فوق الخشبه، غنلعب العرض ديالي الاول اللي سميتو jeu de société. Voilà، c'est un spectacle ديال les personnages، voilà، اللي كنهضر على بزاف ديال المواضيع ديال المجتمع المغربي بطريقة سلسه، voilà.